شريكي كنت نقول دائما ما نزيدش ندير هذيك الحلقة تاع اعترافات، بصح نتوما قلتوا لي لازم نديروها، تما دائما تلقاو عفسه كيفاش ترجعوني ندير حلقة واحدة اخرى، ثم دائما تلقاو عفايس كيفاش ترجعوني نخدم صوالح انايا فوق طاقتي، ودائما تجيبوا لي عفايس jamais سمعت بيهم، jamais سمعت بيهم في حياتي، جيبوا لي اعترافات يا خو فيني مقودين، انا ما استنيتهمش كاع نكذب عليك. العزيز نقول لك كي تدخل انستغرام ال link الاول تاعي في ال commentaire في هذا الفيديو راح تلقى الانستغرام تاعي، كاش خطره هكا ولا هكا نحب نزيدو نديرو اعترافات راح تلقاها تحت في les commentaires. اعترافات vraiment مقودين، اعترافات ما سمعتش بهم كاع العيبات في العالم هذا، à part انا على بالي بهم غير انا وانتايا. تنساش دير abonner في انستغرام، في تيك توك، في يوتيوب، الديسكورد تاعي راح تلقاه تحت commentaire. تاع في العزيز، انت vrai انسان، vrai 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 انسان زامل. واش راح نقول لك، ادخل تشوف فيديو قوي. Let's go. كفت 32 خطره ما زادش طلع لي العلام دا les vacances. شريك جا نقول لك سيدك مخدمو 32 commandes يا اخو، سيدك خادم ب 32 commandes livraison. شريك انت ما رحمتوش، كش حاب السيد ما يديش vacances. سيد انت ما ترضاش روحك تدي يومين خدمة، يومين تاع قيس 8 سوايع، 8 سوايع وراح تكره يا اخو. كيش حاب السيد يكمل معاك، راك مليح كي يسامحك على بالك وعاود كيما يقول لك عاود reprends، sinon الله ما يسمح لك يا اخو. انت كنت في بلاصتو ما تسمحش لروحك يا اخو. كي كنت صغير نتلاقى ببنات عماتي، كنت نشدهم في بيت وحدهم ونبدا قدام النمليك فيهم. محلي يا اخو، انت يا جيفري ابستين يا اخو، انت انسان vrai ما تحشمش. كيفاش بنات هذوما تغلق عليهم ال chambre يا اخو؟ كيفاش تخليهم وحدهم في البيت يا اخو؟ دارهم وين راهم؟ انت كيفاش قنعت روحك انك دير هاد العفسة يا اخو؟ انا ما نكذبش عليك، كون جا عندي courage كيما تاعك حق ربي يا اخو نبول الجزائر complet يا اخو. اسمع بصح ما يدخل اخي، ما يدونيش الحبس كاين نهضر هكا. المهم قلت لك انا كنت بلاصتك يا اخو نحشم، ما نكذبش عليك يا اخو، parce que علاه ماشي وحده راهم بزاف يا اخو. قلت لي بنات ماشي طفله يا اخو. قلت الاستاذة تاعي نحبك. هاي يا اخو، لا لا حبيبي يا كيفاش قدرت ديرها يا انا شغل نقدر نقول نحبك بالك ما بيش شكون يا انا ضرنا ما قلتلهمش بليك نحبك يا كيفاش عندك courage تقول هذيك الكلمة؟ الكلمة هذه نقولها غير ب message يا اخو بفمي، ما نقدرش نقولها يا وبالك انت قلتها لها في message، انا بالك عم بات لي قلتها لها في الصح، تبقاش تعرف هذه دنيا. مسيت طفله يا اخو، اروح privé، اروح privé احكي لي بك كيفاش est-ce que كيما يقول لك فلون ولا est-ce que béton. انا حاب نعرف يا اخو، كيما يقول لك واحد ما زاد معلم يا اخو، capable نتعلم من عندك يا اخو، انت يا capable نتعلم من عندك هاد العفايس وانا نعلمك عفايس واحد اخرين يا اخو، نتشاركوا الاراء والخبرة يا اسمع. واحد الخطرة كنت انا وولد خالي طالعين نصلوا ونلقاو واحد السيد قال لنا ولادي وش رايكم ديروا لي واحد وما نقول حتى لواحد. سمح لي يا اخو، ما تبقاش بك قبلت نتايا يا اخو. السيد لهاك على الصلاة يا اخو، السيد بليس يا اخو، نقول لك السيد نسى صلاته يا اخو. السيد كان حيصلي الفجر وباين بك السيد لقيته في الفجر، تقول لي جواه في العيشة ولا جواه المغرب، بالك جواه المغرب capable السيد يجيك هذاك جواه المغرب انت باين بك قدام النمل هيك، الا مانيش غلط فيك. بصح انت تبان وليد فاميليا، باين بك ما درتها. وزدادة تاع ال maths زلة. علاش يا اخو؟ علاش ديروا لنا هكا يا علاش؟ انا كي قريت ما كانوش كاينين اساتذة هكا يا اخو، علاش كانوا كاينين غير دوك اللي يريحوا طوانب، اللي يريحوا سبيطار كومومبر. علاش انا ما عنديش شيخ هكا شابه تريح ما ورد، تريح ما باليش مع صباح ربي نقول لك شربت قهوتها مليح تضحك هذيك دا. علاش انا قريت عند الشيوخ اللي زابطين وجههم يا اخو؟ ما فهمتش انا واش درت في حياتي باش نقرا هكا وانتم راكم هكا يا مادام هازله راك تعرف 6 في 7. خت نسيب عمي، تسمى نسيب عمك خوتها يتسمى، اصبر، خت نسيب عمك، تسمى عمك عنده مرته، تسمى اي، تسمى انت درت هذه في هذه مرت عمك يا اخو، تلفتها لي شوية بصح انا نفهمك، انا قابض خيطك فاهم. انت يا مرت عمك هذه كيما يقول لك قابرتها، عمك كان خدام، انت باين بك تشوف بزاف ال ex، حكمتها قابرتها، قال لك باينة انا كيما يقول لك انا تن acteur فاهم، تخممت هكا تقول انا تن acteur ما تفرجش با. كيما يقول لك حكمتها قدام النمل هيك يا اخو. انا كي كنت صغير بنت خالي وبنت خالي وخالتي صغيرة وتاني بنت عمتي، بصح يا ربي اسمح لي راني تبت يا اخو. انت صح تبت بيغفر لك يا اخو، ما نكذبش عليك، انا نهضر لك انا ما نحسدش، ما حسدتك شوية. صح شنو مادامك عاود حكيتها لي يا اخو، شحال نقول لك يا اخو، زيد توب، زيد درت توبه deuxième. خطره لقيت بنت خالتي بال deux pièces وقدامها 12 حبه محاجب يا اخو، واش نقول لك شحال بنان دوك المحاجب يا اخو. انت جاي من الاخر يا اخو، انت انسان بارد، عم بالك شنو قادر كيما راك دير هادي في هادي يساوي هادي، راك خدام وتاكل في وقت واحد. انا من داك نخدم بال PC ولي ناكل، انت قادر تخدم هادي. هادي في هادي مع بنت خالتك وعمتك وكذا، بصح بزاف يا خو، كيفاش تقدر لهم؟ هي ما حبيتش نقولها بصح normal، انت العزيز رميتو لعمتي. لا عزيز انت عمتك يا خو، سما اخت باباك، سما يقول لك نتايا راك حاب باباك يخلفها لك كيما خلفتها لك. بصح وشنو باباك ما يقدرش؟ قول لي علاه. انت قال عمتك اخت باباك، شغل انت ما تجيك normal عمتك بك، بصح هو لا لا بنته هذيك يا راك فاهم، هي اختك شغل بنته ما يقدرش يخلفها. رميتو الخت بابا داخل بلاكر. يا خو what the fuck يا خو، يا خو تشوف بزاف ال ex نتايا يا خو، اقسم بالله يا خو. اسمع غير فاصيل story راك تعرف. What? نقص نقص حبيبي، حتى مرض لا حتى مرض يا اخو. بلاكار يا اخو، او كاين شنابر، كاين تواليت، كاين دوش، كاين طوموبيل. ما عندكمش طوموبيل normal يا اخو، كيما يقول لك مونطي كرتونة ما على باليش. بلاكار يا اخو، هكا زعما باباك ولا يماك يفتح بلاكار هذاك حاب يجبد كاش كوفيرطا ويلقاك يا اخو. انت واش تقول نتايا؟ قول راني مخبي برد. What? دخلت على بنت عمي وهي تبدل الزلطه. يا ربك يا ضحك كلمة زلطة يا والله ضحك شريك. صح واش حنقول لك؟ بنت عمتك هذه، بنت عمك ولا عمتك، عمك كتبدل دخلت عليها، انت ما حكيتلناش la suite، راك قادر تكملنا الحكاية، بصح انت شغل عجزت تكمل تكتبها، ما بايش علاش يا زعما ندير لك فيديو فيه ساعة ونقطعه لك الفيديو توسويس فيديو، راك فاهم، يولي فيك 10 دقائق ولا باش شحال، باش انت مع الاخر تبخل عليا باعتراف يا اخو، والله ما حق عليك يا. مسيتها الجار، جارتنا هذه، جارتنا كي كانت باسطة عندنا في الدار، سما كنت مريحه معاكم في الدار، تستحق التجربة يا اخي. شنو نقول لك؟ شكرا على النصيحة، ما عندناش جارتنا هنا ولا هنايا، بصح كنت عندنا كاف نديرها وناخذ كيما يقول لك بنصيحتك، فاهم؟ انا انسان كيما يقول لك صباح رباح يا اخي، ما باش نقودها، بصح هذه هي تاقي. واش معناتها تاقي يا اخي؟ معناتها تاقاي. انا ماشي قاي يا اخو، انا كيما نقول لك تحب تعرف الا انا قاي ولا لا، اروح. ايه بصح كيف ما تجي قدامنا لا لا قاي كيف يا اخو. على بالك بليك انت كل صاحبي كله كوليد خال. اصبر دقيقة، انا نكون وليد خالو، انا بابا ما عندوش خواتات، تسمى كيفاش نكون خالو؟ هذه مازال ما فهمتها ولا ايه؟ انت على بالك ولا على بالي؟ جبتو عليك خو. what the fuck يا خو، علاش يا خو، علاش يا خو، واش عجبك فيه؟ ما شتنيش même pas العزيز. اي دقيقة، كيفاش يا خو نتايا قدام من هيك عليا انا يا راجل؟ ونسبه البنات في الجزائر اكثر من نسبه الرجال، تسمى انت خليت النسبة الكبيرة وجيت النسبة ضعيفة يا خو، تسمى تتحب كيما يقول لك المساحات الضيقه. انت بيب غوارديولا واش درت لك؟ what the fuck يا اخو العزيز. علاه شريكي اليوم ما نرقدش، نحبك بزاف وراني حابة واحد يا اخو. كيما يقول لك دوكا نهضر في ال sérieux، فاهم؟ انا دوكا كيما يقول لك الاخت هذه تحبني، فاهم؟ تحبني قدام نعمل هيك، انا ما كانش على بالي دوكا عرفت راني في المونتاج، كيما يقول لك ندير في المونتاج كدا وقريتها. الاخت شحال نقول لك، باتي لي privé. عندي صاحبي يحب الطوطه وانا على بالي بك يحب الطوطه، راه حشمان من يا اخو، حشمان منك. غنقول لك يا اخو انت كيما يقول لك تهلا فيه، شيلو تبناج قدامنا من هيك. What? اي نقصر يا اخو، ما تشجعوش على المثلية يا اخو، عطيك منه يا اخو. شاك دير يا اخو، شاك حاب دير، فهمني يا اخو. قال لك واحد النهار كنت مع الماضه جاي نتمشاو تلاحت يدها في الوسم. علاش تحكوا لي نص حكاية؟ حكوا لي la suite، حكوا لي واش صرا واش ما صراش، قدامنا من هيك، est-ce que فريتوها ما فريتوهاش، ولا تخدموا نتوما نص خدمة يا اخو. شريكي نتوما ما تمثلوني، ما كاين خاطيني، ما ماشي خاطيني، ما نقولكش بليك خاطيني، فاهم؟ ما باش راني نهضر دوكا، هذا هو النصيحة صحيح stop. صح وشنو؟ الا ما كملتش la suite ماش حنتفاهموا العزيز. يما صاحبي. شريكك شحال نبعثها لصاحبك يا اخو، كش حنبعثها له دوكا، كش حيقعرك بالضرب يا اخو، كش حيطقبك بالمخبط يا اخو، بالك يضربك، بالك يخلفها لك في العجوز يماك يا اخو. ما نكذبش على خويا، ما نتشاور معاك، ما نسقسيك الا نبعثها ما والو، حنبعثها بايراد. عندي وليد حومتي داي صغار، حلول للتعامل معاه. شوف حبيبي، مادام عندك ولد كيما يقول لك وليد حومتك هكذايا، اي باينة كيما يقول لك انت ترصد له، كي تشوفو هكا بدا يقابر في كاش واحد ولا زوج تخليه، فاهم؟ خليه مع الاول، خليه مع ال deuxième، خليه مع ال troisième، خليه مع ال quatrième. بصح شوف كي تشوف نتايا بدا يكثر يكثر يكثر، حكموا في ال coin، عيطك شي واحد وليد حومتك صحيح، ربطوه في poteau، راك فاهم، هبط له السهروال وضربوها له كاع. صاحبي كراه بنات. درت لك اذا ما تشفاليش يا اخو. انا شو، انا ما نشفالكش، انا واش تعشيت البارح ما نشفاش، واش فطرت اليوم مانيش شافي. فيديو اللي نخدم فيه ونسيت بك نخدم فيديو، نهضر في ميكروفون باش كاع بك ريكوردي. تما انت اللي درت لي هكذا من هيك كيما يقول لك باين بك درت لك عفسه موراها. لا لا، ديك الخطرة كنت قاعد، جات لي بنت خالتي هذيك اللي قدامنا مليك في الليل، قالت لي كنت نايضه جيت عندك واحد شباب في الليل زيد لي يا اخي ديموندي يا مصغر، ماشي حرشو يا nouvelle génération شريكي، nouvelle génération كيما يقول لك كاع حارة، وكيما يقول لك القلب. القلب والهبره زيادة كيما قال ديدين كلاش. ما زدتلاش تائسا بارد يا خو، parce que علاه هي كيما يقول لك هي اللي كيما يقول لك هي اللي demandات، انت ما demandيتش، انت كنت قاعد بالك كنت تاكل، بالك كنت قاعد تتفرج، بالك كنت تلعب، بالك كنت connecté، جاتك على غفلة، وعلى بالك العفايس اللي يجوا على غفلة تستوعبهم. صار تماك لازم تقاوم عقلك وتستوعب يا خو، تريقلي البهجة. نعرف واحد الاستاذ واسمه حاكم كان يمدها يا خو. انا واش نقول لك، انا السيد هذا يا بان من ازمو باك يمدها يا خو، ما نكذبش عليك، انسان جاي ثقيل على الدم، طيب شنو خفيف في العفسة تعرف، ويخدم باين السيد، بالك استاذ يا خو ما ماشي لاحق، بالك الدولة مش تخلص فيه مليح، سيد حاب ي naviguer منه من بالك سيد فتح بريدي موب يا خو، السيد يخدم تقلاش ولاكام يا خو، قلشني وقلشك bébé. وشنو بابك ماشي مزوج؟ الا مزوج ما يديرهاش يا الا مزوج يا يخدمها بمرتو. نحب مالك شريكي، دوك احنا نهضر معاك شوية sérieux، تعرف حبيبي انت تحب مالك راك فاهم، بصح وشنو حبيبي تعرف ماشي دائما اللي تحبها تحبك يا اخو، هذه اللي بالك كيما يقول لك هاي دايرة 6 مور ظهرك يا اخو، انت لازم توجدك فاهم، naviguer 6 7 8 naviguer maximum يا كيما يقول لك. حمله توزيع الفتيات، نحبك يا اخو، خرج قوي خرج قوي، اشري لي باربي دوك نعترف لك اعترافات ماشي واحد، ايه نشري لك باربي، نشري لك الصناعي، اعترفوا لي بك bébé، اعترفوا لي هذا واش نحوس انا يا ترى. بابا قال لي كون ما جيت بنتي نتزوجك. Shit يا شو مادام قال لك هاكا من بالقصر، واش راح نقول لك الاخت كيما يقول لك ظهرك عسيه مليح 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 مليح، وماشي في النهار في الليل، كي ترقدي ماذا بك ديري كاش مخده، ديري كاش باب تاع خزانه على ظهرك، ما قد تبقاش تنفسي. بصح هذه هي يا اخو الدنيا هذه كيما شغل بوبجي يا لازم كيما يقول لك كون survival يا اخو. باباك don't give a fuck، باباك هذا بان بك حيدير لك عفسه مور ظهرك من الاخر. انا مزيان ما تجيش طفله، انا ميتول الشيخه تاعي عندها XXXXL وقدامنا من هيك امبرميه يا اخو. شنو نقول لك الا عندها قدامنا من هيك XXXL يا كيما قلت لك في الفيديو اللي فات، اخدم وزين تاع حليب emballage ساهل يستقام لك 70,000 وانت تربح كاش 500,000. خمم فيها مليح هذه العزيز. ومادام عندها الاخرى امبرميه بالمشماشه راك تعرف يا اخو، طرش وما تخافش. بت واحد طفل كبير عطاني انت جبت المشاكل لعمرك راك تعرف، انا نشكي بك دوكا راك تعرف، دولة قدامنا من هيك دراهم خصوني صوارد كيما يقول لك، خصوني دراهم ماش نخلص من اليوتيوب، ماش نخلص من الانستا، ماش نخلص من التيك توك، يتسمى شحال نقول لك حبيبي بالك ونلقى اسمك في ال commentaire هذا تعرف. وانت درت المشاكل روحك وما جبتوش كما واش دار لك هكا. مرت الوالد يا خو what the fuck، كيفاش قدرت ديرها؟ فهمني هذه حاب نفهمها. انت يا مرت الوالد ماشي يماك باينة، باين بك مرت الدوزي، يتسمى من حقك يا خو كيما يقول لك step mother، وانت تكون عندها step son فاهم. وانا نشوفوا كاع ال ex ما تخافش يا خو ماكش وحدك في هذه، يقولوا كان الدواء يقولوا لكم يتسمى تعرف دير هذه في هذه يساوي قدامنا من هيك تقسيم وتلقى الحساب، ما كان حتى اعتراف قدامنا من هيك كامل قدامنا من هيك يا خو. كاع رانا فيها يا خو باش تعرف، كاع رانا نعوموا في الخرا، كاع رانا كيما يقول لك ماناش ملاح، كاع رانا كيما يقول لك نجوزو période عيانه. انا نجوز périodeات عيانين ماشي واحدة ماشي زوج، périodeات الملاح ما كاش يا خو. باك نكذب عليك ندير لك période شابه تبان لك صح راني مليح فيها، انا فري مانيش مليح فيها يا خو. نحب وحده قلبها بارد نا يا خو، كيفاش قدرت تحب وحده قلبها بارد؟ تبعني مليح العزيز، انت تحب وحده قلبها بارد راك فاك معايا، تحب وحده قلبها بارد، مادام تحب وحده قلبها بارد تسمى باينة قدامنا من هيك رايحة كيما يقول لك الاسكا موسكو يا كيما يقول لك حنايا ماشي ما يقول لك حنايا باردين، حنايا موسكو. يا شريكي شحال نقول لك انت يا تسمى لازم ت naviguer البديل وشنو مشي لها تعرف يا خو، تسمى شغل كيما يقول لك امشي معاها كيما يقول لك في الخيط. كنت نمشي شديت تليفون لقيت دومي داير story. Shit يا اخو انت العزيز ريك على اعترافات. المهم هذا هو الاعتراف، اذا ما عجبكش قود مشيني. كي كنت صغير وليد جارنا كيفي في العمر سما قدي en plus في ال potager. What the fuck يا اخو، انت حسبت لك هذا الكسيس تكساس يا اخو، حسبت لك ميا خليفة ميا مالكوفا يا اخو، فوكس هادية ميا مالكوفا قلتها جازمين هادي يا اخو. لا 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 عزيز ماشي potager يا اخو، يا اخو fuck. من بعد كيفاش تاكلوا الماكلة، كيفاش تقطعوا اللحم تاع الكبش في هذاك ال potager، كيفاش حتشم ال potager هذاك. What the fuck دقيقة ماشي تشمو، شميت تاع جارتي ودخلت عليا يا اخو. انت حمار يا اخو، كيفاش تشم بلا ما تكون كيما يقول لك بلا ما تطل منا ومنا يا اخو. كون جيت تعرف كراك طليت، كراك شفت منا ومنا ومنا، ما تشمش direct يا اخو. او ما قرعه جاي منا ما يش منك فاهم. صار شنو حاجة مليحة كي دخلت عليك يا اخو، la suite ما عطيتها ليش يا اخو. نعطي مرة واحد شتو يا اخو شنو هذه قلوه.